سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم فطور صباح كيما عودتكم، يدي لكم اليوم شوية تاع وقت. عندي زوج حبات تاع بيض خلطهم، ما حتى اضافات. عندي نص حبه تاع فلفله نقطعها carré، وعندي كذلك نص حبه تاع طماطم كذلك قطعتها كاريات، قطعوها الشكل اللي تبغوا نتوما. نجيب المقله تاعي ندير فيها شوية تاع زيت زيتون، ومن بعد نزيد لها الطماطم مع الفلفله، وزدتها الملح وفلفل اسود، ومع تالي نزيدو لها البيض ونغلقوا عليها ونخلو البيض تاعنا يطيب. من بعد عندي العنب تاعي، bien sûr تغسلوه وتقطعوه. انا قطعته على هذا الشكل، يعني تحتاجوه مقطع. المهم عندي خبز التوست، حبه تاع خبز التوست، تقدروا ديروا جوج حبات كيما تبغوا نتوما واش تاكلوا. حمصته قبل وزدت له زبدة الفول السوداني، ومن بعد نزيدوا له العنب تاعنا اللي قطعناه. بعد اللي وجدت الفطور تاعي زدت معاهم جوز برازيلي، وزدت معاهم الخيار، وزدت معاهم fromage tartiner. Bien sûr ما نساوش القهوة المرة، جاني بزاف بنين. ومن يدي لكم الوقت، ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم. تنساوش دعموني j'aime، commentaire، partage. من خليكم ونقول لكم bye bye.